كابتن جمال، اهلا بيك في بودكاست رياضي مرن. عامل ايه يا حبيبي؟ عامل ايه يا ادهم؟ ايه اخبارك؟ اهلا بيك يا حبيبي. والله العظيم بجد مشرفني. انت عارف انت يعني انا وانت بقالنا 11 سنة نعرف بعض او 12 سنة من 2014 تقريبا. ف يعني صراحة ربنا يديم المحبة يعني يا رب. انت اللهم من امين يا الناس حبيبي. يا رب يا حبيبي. انت من الناس المجتهدة دايما. وصراحة يعني انا عارف ان انت مش بتنزل حاجات كتير على الانستجرام او على السوشيال ميديا، بس اللي عارفك عارف ان انت ذاكرت كتير قوي واجتهدت كتير قوي وانا عارف ان انت لسه مخلص ماجستير من سنتين تقريبا. آه... بالظبط. فانا النهارده مبسوط قوي ان انت متواجد معايا، والنهارده التوبيك متشوق قوي، وانا سعيد ان انا اسمعك جدا. آه... سريعا كده يلا. انا عايزك، حبيبي يا كيمو، سريعا كده انا عايزك بس تقدم نفسك. كابتن كمال العزب. انا اعرف حاجات كتير عنك طبعا، بس يعني عايزك تقدم لنا نفسك. انا عارف طبعا الحلقة يعني ممكن نفتح لك بودكاست كاملة تطلع تتكلم فيها طبعا. حبيبي. فانا عايزك بس، حبيبي يا كيمو، فعايزك بس تقدم لنا نفسك كده بريفلي يعني. آه، انا كمال العزب، تقريبا بقالي في المجال 13 12 سنه حاجه كده. بدات ب... قبل ما اخش الكليه فعليا ان انا ادخل المجال الرياضي يعني واشتغل فيه، وعلى اساس شغلي ده ابتديت ان انا اختار ان انا اخش تربيه رياضيه عشان ازود يعني الموضوع عندي شويه. متخرج من تربيه رياضيه لحلوان، عامل ماجستير في علوم الحركه. اشتغلت في البداية خالص مع ابتديت مع آه، رياضات جماعية، رياضات فردية. بدأت في الأول خالص مع السباحة، بألعاب الماء في العموم، بول وتربية وسباحة بأنواعها. كان مدرب سباحة الأول، بعد كده كونديشننج كوتش. يعني أنا بدايتي برضه كانت كونديشننج كوتش مش ترينر. بعد كده حبيت إن أنا أخش مجال الجيم، نقلت خدت يعني السيرتيفيكت بتاعت الاي اف اي. بعد كده رحت عملت انترفيو، الحمد لله قبلت في اول انترفيو وعملت فيه، كان في سناب جيم. بعد كده نقلت الجولد شيراتون، جبت جولد شيراتون. رحت قلت بقى اجرب مجال التدريس وحاجات كده اللي هو في المدارس. فقلت اخد يعني اكسبيرينس، يعني كنت بقى لسه متخرج، فعايز اجرب يعني ان انا ابقى مدرس. اشتغلت في مدرسه خاصه، بعد كده نقلت مدرسه انترناشونال. وانا في مدرسه انترناشونال حسيت ان المجال ده مش بتاعي، يعني كنت شغال بارallel كونديشننج برضه معاها. المجال بتاع التدريس ده مش بتاعي، فنقلت في ساينس جيم. بعد ما قعدت ساينس جيم تقريبا 3 سنين، ابتديت بقى ان انا اشوف يعني طريق المانجيريال ليفل شويه في جيم كبير. خلصت لسه موجود يعني، خلصت الشغل بتاعي. بدات من 5 سنين في موضوع التدريس بقى والكورسز والكلام ده. الحمد لله رب العالمين يعني. موضوع لذيذ، مش وحش يعني. الحمد لله يا حبيبي، اكسبيرينس لذيذة وطويلة وستبس متنوعة مش ثابتة. ومتنوعة، متنوعة جدا. وعارف بحس كده ان احنا دلوقتي بقينا الناس كلها مستعجلة قوي، بس لكل واحد قصته وكل واحد رحلته المختلفة و... والاكسبيرينس اللي هو المفروض يعيشها ايا كان هتحصل ازاي. فكلنا يعني حتى في التدريب وفي التدريس كل واحد بيشوف الحاجة من منظور مختلف، ومنظور لازم نحترمه ونقدره وان هو في الاخر هو مش لازم يكون كل حاجة بيرفكت ومش كل حاجة 100% صح. يعني عادي، يعني انت هتتكلم عن الكاليستانكس. آه، انا مش كل حاجات، انا ما اعرفش حاجه عن الكاليستانكس تقريبا، اعرف بس البادي ويت او الجيمناستكس، حاجات بسيطه قوي. بس عندي فضول مرعب، مرعب ان انا اسمع منك، عشان انا فاكر زمان لما كنا بنشتغل مع بعض انت كنت ساعتها كنا احنا في ساينس مع بعض. فانا فاكر كنت انت عندك
يعني كنت عندك حاجه ليها علاقه ان انت لازم تسافر اسكندريه عشان الماجستير. ده انا متذكره. ساعتها قلت لي ادهم في ولد انت هتمرنه والبروجرام موجود وعايزك تمرنه والبروجرام موجود وخده، كان على الابلكيشن وكده، او انت كنت بعته لي يعني. فانا اهم. انا كنت بحس ان انت بتحط له بادي ويت كتير، وانت اصلا في تمرينك كمان كنت بتحب دايما تتكلم عن البادي ويت. فانا ما كنتش في الحته دي قوي زمان، بس اخر سنتين كده بقيت اركز قوي في موضوع البادي ويت ده، وبقيت حاسس ان هو من الحاجات الاندر ريتد جدا. ان انا ازاي ابقى بني ادم عادي ربنا خلقني مش عارف احرك جسمي اصلا، اللي هو بوزن جسمي مش عارف اتحرك، ومش فاهم اي حاجه غير انا عمال اعتل في ويتس بس جوه الجيم. فلقيت ان الحاجات اللي انت كنت مثلا بتدخل دايما برولينج انا فاكر، اهم. وبرضه كان ليك صوره زمان كنت حاططها بروفايل بيكتشر، اللي هي كنت عامل فيها هيومن فلاج. تقريبا انت كانت الصوره دي قديمه، كنت حاططها انا فاكر، قعدت فتره طويله حاططها بروفايل بيكتشر على انستجرام يعني وعلى الفيسبوك. فتعالى نبدا. ماشي. اول حاجه انا عايز اعرف ليه التدريب بوزن الجسم او البادي ويت عمره ما بيقدم. يعني انا حاسس دلوقتي ان هو طالع ترند بشكل مش طبيعي، الناس كلها بتتكلم عنه، وبحس ان هو بيتقدم اكتر كمان. بُص، هو عامةً تمرين بالbody weight آآ calisthenics يعني، هو بدأ من زمان أوي، أوي، أوي. آآ وهو من خلال الجمباز وشوية حاجات كده بتتعمل يعني. آآ في مُدرِّسة في أمريكا زمان، مش فاكر كانت 1800 وحاجة و90 تقريبًا، اسمها كاثرين إيتر. تمام. كاثرين إيتر دي هي ابتدت تدخّل تمارين الcalisthenics في الشرطة بتاعة التربية الرياضية، وكان الغرض بتاعها إن هي تخلّي الناس آآ بدل ما هم inactive يبقوا active، اللي هو الطلبة يعني، لإن هي كانت مسيطرة عليهم أوي حتّة السمنة وإن هم بياكلوا برجر والحاجات دي، فكان مستوى الخمول عندهم عالي أوي. فابتدت إن هي فعلًا تدخّل في الlessons بتاعة الPE الcalisthenics. لاحظت إن في خلال semester واحد ابتدت لأ، الشباب أو الأولاد ابتدوا يلعبوا في الbreak بدل ما هم بيقعدوا ياخدوا الlunch بتاعهم أو الbreakfast بتاعهم. فابتدت لأ، تحسّن فعلًا من الصحة العامة، علّيت من الproductivity بتاعتهم. فده كده اللي هو الاستخدام بتاعها ك ك من زمان يعني. الجريك برضه نفس الكلام، كانوا بيدخّلوا موضوع الcalisthenics في تمارينهم في العموم، لإن أنت في العموم أصلًا الإنسان البدائي لمّا كان بيشتغل كان آآ ما عندهوش إمكانية إن غير إن هو يستخدم جسمه، يعني ما عندوش رفاهية إن هو مثلًا يشغّل تلفزيون أو إن هو يركب عربية أو إن هو يسافر بالطيارة ولا أي حاجة، أو إن هو مثلًا ياخد الحاجة من السوبر ماركت، فهو كان بيعمل كل حاجة بنفسه، يزرع اوكي. ويحصد ويطبخ لنفسه، بيجري علشان يراعي الغنم لنفسه، يشرب من النهر، فهي كان بيستخدم أجزاء جسمه بأشكال مختلفة تمامًا. مؤخرًا بقى ابتدى الموضوع ياخد شكل علمي شوية، ابتدت يبقى في categories لاستخدام الbody weight. لإن هو الbody weight كان الأول بيُصنّف وإحنا كنا بنصنّفه في الgym، اللي هو ده حاجة سهلة، أنت ما ينفعش لحد beginner إن أنت تعمل له حاجة بأوزان، أنت لازم تدخّله squat من غير وزن، يعمل wall push up، يعمل أي حاجة إن هو بس إيه، يشغّل جسمه. في حين إن العكس تمامًا، إن الbody weight أنت شايل حرفيًا وزن جسمك، وزن جسمك اللي هو أتقل من أي دمبل بدائي أنت هتبتدي تشتغل بيه بأوزان، يعني الadjustment بتاع الدمبل أخف بكتير من إن أنت تشيل وزن جسمك. ابتدى الموضوع ياخد يعني زمان كنا بناخد حتة الcalisthenics دي اللي هي أو التمارين بتاعة الbody weight إن هي حاجة low level يعني، ما ينفعش إن أنت تعملها.
او تعملها في البدايه، ما ينفعش ان انت تجديد فيها يعني. دلوقتي ابتدى يبقى الموضوع واخد حقه شويتين، فبقى تمرين بوزن الجسم خد الليفل الطبيعي بتاعه. يعني هو مش سهل، انت بتعمل حاجه صعبه. ممكن تعمل الادجستمنت بتاعتك ان انت تغير في زوايا حركتك، which اصلا بالتبعيه ممكن ان هو يقلل اللود او يرفع جزء من اللود الواقع على جسمك يعني. جميل جدا. آه يعني برضه بحس ان التمارين بتاعت البادي ويت او الوزن الجسم، عارف، تحس ان هي تمارين بسيطة. فهل في حاجة، هل في سر ورا بساطة التمارين دي؟ يعني مثلا عارف، في ناس بتبقى طول حياتها بتشيل ويتس. بس انا وانت على فكرة كنا بنشيل ويتس كتير قوي، بنعمل سكوات وبنعمل كل حاجة، بس انت كنت دايما بتبتدي تimplement برضه حاجات بادي ويت كتير. انا فاكر الموضوع ده. يعني ما كنتش بس بقى معتمد على ده، انا بقى كنت بحس ان انا محشور في 3 مجاميع ل10 عدات. فهل في سر ورا بساطة التمارين دي؟ هل في حاجة مثلا فعلا بتخلي الرياضيين يتحركوا احسن، تفرق معاهم مثلا؟ يعني انت عارف مثلا، انت في اغلب الرياضات انت مش بتشيل وزن على جسمك. يعني انت مثلا لو بتلعب باسكت، بتلعب فولي، انت بتستخدم وزن جسمك. لو انت سبرينتر فانت بتجري بوزن جسمك اصلا. فهل في سر ورا التمارين دي بتساعد الرياضي بشكل عام، تمارين البودي ويت؟ طيب، حلو السؤال. فخلينا ناخده بشكل تاني. هو احنا ليه ما بنسالش ليه؟ يعني ليه ما بنقولش واي ان احنا مثلا نعمل البادي ويت، او ليه احنا ما بنستخدمش التمرين او ما بنستخدمش الغرض الاساسي ورا التمرين. احنا بنعمل التمرين علشان نعمل التمرين، أو علشان نحرك الجسم بالتمرين اللي هو اللي عجبني ده. آه لو انت رحت للتمرين بس بحد ذاته كده، يبقى انت بتدور على تولز، مش بتدور على الغرض الاساسي من استخدام التول. اوكي. تمام. طيب، امم. نيجي كده نرجع خطوتين ورا. هي اصلا البادي ويت تريننج، انت لو جيت فكرت فيها هتلاقي ان هي حاجه بتوقع لود على الجسم زيها زي الاكسترنال لود، زي الريزيستنس باند، زيها زي الميدسن بول، زيها زي الدمبل، زيها زي البارز، زيها زي اي حاجه. انت اوريدي جسمك مش بيفهم ان ده بادي ويت تريننج، فدي حاجه لو ليفل. هو بيفهم ان انا بعمل مجهود، فانا بخرج اكسترا ايفورت من جوه جسمي امم. علشان أأدي التاسك ده. وتش لو احنا خدنا التعريف الصغير ده هنلاقي ان هي جزء اساسي من الفانكشنال تريننج. تمام. طيب، الجزء اوكي. الاساسي بتاع الفانكشنال تريننج ده هتلاقي ان اساس الفانكشنال تريننج هي الموفمنت، الفانكشنال موفمنتس. تمام. فهتلاقي ان كل تمارين البادي ويت هي فانكشنال موفمنت، هي تمارين بتؤدى لغرض وظيفي. تمام. طيب، ايه هي الفانكشنال موفمنت؟ بريثنج، بولينج، سكواتنج، هنجنج، روتيتنج، جيت، سنجل ليج باترن. هتلاقي ان كل تمارين البادي ويت مش هتخرج من السبعه دول. يعني انا لما كنت بدخل الكرولينج انا كنت بامبلمنت تو كاتيجوري. تمام، لان انا كنت بشتغل في كذا دايمنشن. بامبلمنت تو كاتيجوريز اللي هو الجيت مثلا مع الكور تريننج اللي هي الروتيشن مثلا، او مع البريسنج. تمام. حلو جدا. لما حلو كنت جدا. بانتجريت مثلا ديب باج مع حاجه تانية، فهي بدخل فانكشنال موفمنت مع حاجه تانية. امم. فهي الفكره وما فيها ان انت ليه بتعمل التمرين، مش اعمل ايه، مش اعمل تمرين ايه، فاهم يعني؟ يعني انا مثلا عايز اعمل سكواتنج، طب هتستفاد ايه من السكواتنج؟ طب عايز اعمل بريسنج، طب عايز اعمل هيومن فلاج، انت كده رحت للتول. طيب، انا هستفاد ايه بقى بالمقابل بالموضوع ده؟
لو انت عرفت تجاوب انت هتستفاد من ايه من التمرين، هتلاقي ان انت حط لك مجموعه او كاتيجوري محترم من التمارين دي. مش هتلاقي ان انت مم. واقف بس او محصور في تمرين واحد. فليه ما استخدمش، تقصد ليه ما استخدمش كل التولز اللي هي تساعدني؟ لو عرفت تجاوب ليه، اه هتلاقي في ده تولز حلو كتير. جدا، عشان في فعلا تولز كتيرة يعني عارف انت اللي هو يعني انت مش كل الناس تعرف تعمل مثلا كرولينج لمدة 100 متر او 200 متر. مش كل الناس تعرف تعمل بالظبط. مع انه بوزن جسمها. بالظبط. يعني سواء بقى عملنا ريجريشن للكرولينج مثلا، وبدأنا من تحت خالص لحد ما خليناها بقى تبقى اصعب شوية. يعني بجد يعني سبحان الله. انت برضو البني ادم البدائي، هنقول طرزان مثلا، تمام؟ تتفرج على طرزان تلاقيه بيتنطط وبيعمل كرولينج وبيعمل، انت قاعد تحس ان هو قاعد دايما في اللي هو الكراوتش بوزيشن، كأنه كأنه غوريلا بيتحرك يعني بشكل اللي هو كل الحاجات دي بوزن جسمه وبيتنطط، ويعني بحس ان هما سيميلر شويه برضو اللي هي الباركور شويه يعني. انا في حاجه برضو عايز اعرفها بصراحه. انا بحس برضو يعني انت كمال اللهم بارك، طبعا انا عارف ان انت من زمان ايه يعني بتشيل ويتس قد كده، واللهم بارك فيه رجل قويه. بس دايما انا بلاحظ ان لعيبه الكاليستانكس رجليه صغيره، يعني بحس ان هو عنده ابر بودي قوي جدا وكبير. بحس ان اللور بودي عنده ما بيخبيه، بيلبس بنطلون. يعني فانا عايز اعرف آه، هل هنا مثلا لازم نimplement حاجات ليها علاقه بالحديد، ولا التمرين البادي ويت برضو كفايه للور بادي؟ احنا لو احنا خدنا تمرين البادي ويت لوحده وتمرين الحديد لوحده، يبقى احنا كده بنجاوب على وات، ايه التمرين، ايه هو التمرين. انما احنا عايزين نشوف ليه ليه بستخدم التمرين. يعني اقول لك على حاجة. انا دلوقتي كمدرب، اسهل حاجه هقدر اعمل بروجرام دلوقتي من خلال شات جي بي تي. مظبوط ولا لا؟ احلى بروجرام هقدر للاسف. اعمله. للاسف اه. طيب وهقدم بس البرومت المظبوط، هقدم السبيسيفيك انفورميشن اللي انا عايز اعمل ليها البروجرام بشكل عادي، وهيطلع لي اجمد بروجرام اقدر اشتغل بيه. مظبوط. طيب مظبوط. انا علشان افرق غيري او افرق عن شات جي بي تي كاستفاده، المفروض ان انا يبقى عندي ملكه ان انا اقدر ابسط التمرين على حسب الحاجه، مش اصعبه. يعني مم. هتلاقي اغلب المدربين بيجيبوا التمارين بتاعتهم من شات جي بي تي او من السوشيال ميديا. تلاقي في حاجه كاتشي مش عارف فلان الفلان عملها، فانا لازم ان انا اخش اعمل حاجه زيه علشان اركب الترند. طيب صح. هل انت مم. عارف ازاي التمرين الصعب ده اتعمل؟ طب هل انت عرفت تعمل اناليسيس كامله، تقدر تعمل ريجريشن محترم بحيث ان انت توصل لاقل تفصيله في التمرين؟ طب هل انت عرفت تعمل تحليل عضلي للتمرين الكبير قوي ده بحيث ان انت في الاخر تقدر، ده انا التمرين ده مركب بين واحد اتنين تلاتة، فانا ممكن ان انا امرن الجزء الاولاني لوحده، الجزء الثاني لوحده، وبعد كده ادمجهم فاوصل للجزء الثالث. هل انت عندك ملكة الريجريشن؟ ده اللي بيفرق مدرب بيفكر ومدرب بينفذ بس، او مدرب مؤدي بس. لو انت فكرت ان بادي ويت دي تمارين منفصله تماما عن الواقع، وانا لو مرنت بادي ويت، لا انا جاي النهارده انا عندي بادي ويت تريننج. انت بتعمل ريزيستنس تريننج. يعني لو انا هقول لك ان انت بتعمل البادي ويت تريننج، انت بتعمل ريزيستنس تريننج دلوقتي. تمام. صح. طيب انا جاي صح النهارده عندي مظبوط. تمرين حديد. مم. طب ما انت برضه بتعمل ريزيستنس تريننج. طيب انا جاي عندي تمرينه، والكلمه دي بتنرفزني قوي، عندي تمرينه فانكشنال. طيب لا يعني في فعلا ناس حاطه في التمرين فانكشنال تريننج. طيب فانكشن انا اسف تريننج. يعني. يوم اسمه فانكشنال تريننج. طيب انا اسف،
بقيه الايام وانت ما بتتمرنش فانكشن. ما هو انت انا اغلب اسف برضو، انا اسف برضو على السكيل بتاع الفانكشناليتي. الاجهزه ده جزء من الفانكشن تريننج، جزء له كواليتي منه. بس انت ايوه. برضو انت شغال برضو فانكشن تريننج. فان انت تسمي يوم، سميه يوم حفرقه، اقول لك زي الفل. ان انت هو تعمل انت بقى حاجه، تقف على بوس حاجه بول. واو. بس آم، فانت فهل مثلا يعني كده معناه، بما اللي انت شرحته، ان الكاليستانكس مش اقوى من الجيم؟ يعني هو تول نقدر نستخدمها وجنب الجيم عشان نستفيد من ده ومن ده، صح كده؟ لو ما فيش جيم هتعرف تتمرن، لو في جيم هتعرف تتمرن. وده كان الغرض الاساسي، ان انت ما يعني تعريف من تعريف الكاليستانكس ان انت تتمرن اي تمرين without need لاني تول. تمام. فانت اوريدي تقدر امم تمرن جسمك كله من غير اي اجهزه، من غير اي ريزيستنس اكسترنال يعني. وهحس باستفادة. مم. هيبقى في ديفلوبمنت محترم. ده يعني حلو انا جدا. اذكر مثلا ان انا كان امم زمان ده ما كانش فيه ريفرنسز او في التطور اللي احنا فيه دلوقتي. وده بجد انا حاسس ان انا بتكلم على حقبه زمنيه بعيده يعني. الكلام ده مثلا من 10 سنين ولا حاجه. لا، الكاليستانكس رير اللي بيتكلموا فيها. يعني انا علشان اجيب ريفرنس بيتكلم عن حركات او مثلا تمارين بوزن الجسم، لا ده كان موضوع صعب قوي، صعب قوي. وما كنتش ساعتها، كانت في البدايات يعني، ما كنتش ساعتها عارف ان البروجرامنج بتاع الكاليستانكس زيه زي البروجرامنج بتاع الريزيستنس تريننج، اللي هو بالتمرين الاوزان في العموم. فكان الموضوع هلامي وحاجه بقى. انا بشوف الكلام ده في اليوتيوب. كان ساعتها الانستجرام مش قوي قوي كده ما كانش طلع كمان قوي يعني. تقريبا. كان لسه كان فكنت لسه في بشوف بقى 2014 اللي بس هي لسه. امم اه فكنت بشوف بقى ايه فرانك بقى والحاجات اللي هو كان بيعملها على اليوتيوب ايه ده يا سوبرمان فعلا بقى. وابتدي ان انا هم احاول اقلد. طب انا اقلد وافضل اعمل التمرين الغلط اللي ممكن يصيبني، تمام، علشان اقدر اوصل للحركه الاخيره. فهي مجرد ان انت شغوف او عندك باشن للموضوع، هتعمل الحاجه كده كده. انت جسمك كده كده هيعمل التاسك اللي مطلوب منه. بس في المقابل يا هتتصاب يا اما ربنا يسترها. فاهم؟ ربنا يسترها. يعني فعلا وزن الجسم ممكن يديك نفس القوة اللي انت بتاخدها من الجيم. اه، مش نفس يعني الحجم العضلي، اه مش نفس الحجم امم العضلي، بس هيدي لك القوه. يعني الباور اوتبوت هتخرج مظبوط. آه انا كنت عايز اقول لك على حاجة. انا زمان مثلا عادي كلنا كنا ساعات ممكن نسيب شغل مثلا ما نكملش فيه. فكنت ساعات بقعد اقول انا ما يعني ايه، ما كانش عندي رفاهية ان انا اروح ادفع فلوس في جيم. اوكي. ف... فعملت حاجة يعني ايه دلوقتي مثلا. بيس الحمد لله دايما وابدا يعني هعرف اتصرف فيه. انا دلوقتي مثلا بقيت بقيت بحب قوي ان انا دايما اطلع اوت دور اتحرك، اسبرنت، اعمل كرولينج، اعمل اي حاجه مثلا. فبقيت حاسس ان انا يعني لا قدر الله لو حصل لي حاجه شبه كده مش هبقى شايل هم التمرين. هبقى شايل هم ان انا ادور على وظيفه تانية. فانا اقصد ان انا هبتدي ادخل جيمز، هبتدي اعمل بادي ويتس كتيره جدا. آه يعني مش لازم امرن الترايسبس لوحدها او البايسبس لوحدها. مش هفكر از بودي بيلدر، بس هفكر ازاي جسمي يتحرك. آه عشان عارف في ناس بحس ان هي لسه يا كمال ستك في حته اللي هو انا مش هبدا تمرين غير لما اخش جيم. انا مش همشي على بروجرام غير لما امشي السبليت بتاعت بوش بول ليجز او برو سبليت او ايا كان السبليت. ففعلا الكاليستانكس تقدر تعمله في اي حته. تقدر تستخدمه بشكل مبالغ فيه. عندك فاريشنز كتيره جدا. ففي الفاريشن انت شايف ايه مثلا؟ من الحاجات مثلا لو حد
ايه الحاجات اللي ممكن تبقى انت شايف، مش هنقول احسن تمارين، بس هنقول مثلا 4 تمارين مثلا انت شايف ان هم نبتدي نبدا مثلا منهم من ريجريشن لحد بروجريشن، ودول لازم تحافظ عليهم، فاهم قصدي؟ اللي هو يعني يفرقوا معاك وفي نفس الوقت تحس ان انت فعلا تحس بتطور وبتقدم في التمرين. طيب هو احنا يعني هنرجع تاني، هيسيبك من 4 تمارين ولا سيب العدد يعني، هنرجع للسيفن موفمنت باترنز. تمام. فانا لو انا هعرف امرن ال7 حركات الاساسيه دول في ال 2 دي بس، يعني اللي احنا جسمنا كده كده بيتحرك 3 دي، حركه اوكي. 3 بلينز. فلو انا صح هقدر شريط. اتحرك في 2 دي بس، تمام، كبدايه، يعني مثلا هتحرك في التاشتال بلين في السكواتنج، هتحرك في نفس الكلام برضو في البريثنج مثلا، في البولينج، في الهنجنج. لو انا خدت اللي هو ال4 الاساسيين قوي يعني، عايز مم. ابتدي امرن الكور بتاعي في نفس البلين الساجيتال برضو. عايز ابتدي امرن الجيت ان انا اتحرك بشكل سليم، ما يبقاش فيه ان كنترول موفمنت مثلا. فانا هتحرك في الجيت بتاعي. عايز امرن سنجل ليج باترن في في لانج، او في سنجل سكوات، او في RDL مثلا. واصله لك؟ عايز يوني استخدم لاترال مثلا، يوني فهمتك. لاترال، يوني مم. لاترال بارت من جسمي في الحركات دي. واصله لك؟ اوكي. حلو فانا لو جدا. انا عرفت اوريدي امرن جسمي بادي ويت من غير ما اعمل اوفر لود او اوفر تريننج من التمارين الكتير قوي اللي انا بعملها دي على جسمي، يبقى انا كده ماشي مظبوط قوي قوي. حلو جدا. طيب، هل اقدر اتحكم في جسمي عن طريق كاليستانكس كانه ماشين؟ يعني اتحكم في جسمي بشكل معين. هل عندي قابليه ان انا مثلا، مش عايز انافيجيت او اطلع من الموضوع ان انا اقول مثلا اوزع الالاستيك انرجي احسن؟ هل الكاليستانكس ممكن تساعدني في ده؟ طبعا طبعا طبعا. يعني انا دلوقتي لو انا عايز كنترول على جسمي بشكل كبير قوي، يعني مثلا ناخد بقى الجزء الادفانسد شويه في الكالستانكس، اللي هي الجزء الشوي بتاع الستريت ورك اوت. هي الحركات الادفانسد زي البلانش، زي الفرونت ليفر، زي الباك ليفر، زي هيومن فلاج، بيستول، الكلام ده. فانت لو انت مش عارف تعمل كنترول 100% على عضلات جسمك او على مفاصل جسمك بشكل سليم، هتقدر السيجنال اللي جايه من المخ ان هي تهاير التارجتد فايبرز اللي محتاجاها قوي. يعني انا عشان اطلع مثلا هيومن فلاج من الصفر لل90 مثلا، اللي هو الفرده بتاعتي، لا، محتاج ان انا اكنترول every single muscle علشان يبقى فيه الفول اريكشن بتاع جسمي. وصل لك؟ من غير الكلام ده كله، يبقى لا، يبقى انا هطلع بشكل سيء وهحمل على المفاصل، مش هقدر اشيل بعضلاتي. وصل لك؟ اوكي. طيب انت شايف مثلا، هل التحكم في الحاجات دي كلها تعتبر ان هي مثلا موهبة، حاجة تالنت مثلا، ولا حاجة ممكن اقدر ان انا اشتغل عليها واطور من نفسي فيها؟ مش بعترف 100% بموضوع الموهبة ده، لأن كده كده الموهوب هو الشخص اللي بيشوف كتير، اللي حابب الموضوع، فمتطلع عليه بشكل أكبر، فاكتسب إن هو تفكيره كامل في النقطة دي. فما فيش حاجة بالنسبة لي اسمها موهبة. لا، أنت باشنت بالموضوع، عايز تذاكر، عايز تعمل، فأوريدي عملت. انما الموهبه هو يعني توفيق ربنا في العموم، في ان انت يعني يوهبك الرزق ان انت تقدر تركز على الموضوع ده. كده جت الموهبه يعني. هي لا، كل حاجه بتتعمل يعني، موهبه او سلكتد ولا لا يعني. دي حقيقة، عشان جيفن عارف جيفت انت يعني، في ناس. جيفن جيفت. اه طبعا.
عارف في ناس كده لما بتيجي تشوف حد مثلا في الكاليستانكس او حد بيتكلم بشكل معين او ايا كان بيلعب ايه، يقول لك ده موهوب. بس انت ممكن تكون، ممكن فعلا زي ما انت قلت هي حاجه جيفتد. آه بس ممكن يكون فعلا انت لازم تعمل حاجات كتير عشان تكتسب اللي انت وصلت له ده يعني. بالظبط. آه بالظبط. طيب انا من التمارين اللي انا كان نفسي اعملها طول حياتي لحد دلوقتي ما عملتهاش، وهو البلانش. يعني حاولت في مره اعمل بلانش اثبت بس يعني فاهم، انزل كوعي كده. انا كوعي اليمين كنت مش قادر. يعني عملت ريجريشن مش طبيعي، وطلعت حاجه بسيطه قوي من على الارض. حاولت اسهل التمرين على قد ما اقدر واعمل ريجريشن. فانا عايز اعرف ازاي ابدا من البوش ابس للبلانش. يعني اعمل ازاي، ايه التدرج او الريجريشن اللي ممكن ابدا فيه عشان يبقى عندي قوه او قادر اتحمل ان انا اقدر اعمل بلانش. طيب البلانش كريجريشن هتلاقي فيه اوكي. ستيبس كتيره، بس هتقف عند البوش اب. امم. وبين البوش اب والبلانك في ستيبس كتيره وهتقف عند البلانك. تمام. طيب امم. احنا في العموم كجسم ان انت بتشد عضلات دراعك كامل علشان الاكستنسور ماسلز بتاعت الدراع، والفليكسور ماسلز بتاعت الكتف، والتنسور ماسلز بتاعت اللاتس بتاعت الظهر والتشست. تمام. ان هي تفضل شغاله بتدي نفس الفورس علشان جسمك يفضل ثابت في الوضعيه. تمام. فاللوك ده مش هيجي غير لما انت تعرف تلوك باشكال اقل لود على مفاصلك. يعني لو احنا بدانا بالهاي بلانك مثلا، اه امم. ده لذيذ. طيب عرفت ان انت تعمل هاي بلانك، طب ما تعمل تاك هولد مثلا. طب قبل التاك هولد عرفت تعمل سودو بلانك، اللي هو انا رامي وزن جسمي لقدام قوي وايديا ورا شويه في البلانك. طب عرفت تعمل السودو بلانك، عرفت تعمل سنجل ليج سودو بلانك اللي انت محمل على ثلاث اوه. اطراف بس. طيب اوه صعبه عرفت دي. تعمل عرفت تعمل من التاك بلانك لبلانش للادفانسد تاك بلانش، ان انت تبعد آه، مركز ثقلك شويه عن السنتر بتاعه. طب عرفت ان انت تعمل الكلام ده كله، عرفت ان انت تشتغل على سنجل ليج تاك بلانش. طب عرفت تعمل سترادل بلانش. طب عرفت تعمل فول بلانش في الاخر. واصله لك. طب عرفت تعمل مم. ادفانسد بوش بوش اب بلانش. يعني لو انت خدناها بالريجريشن ده، انا كل مرحله من اللي انا بقولها لك دي هي بتاخد وقت كبير قوي. ممكن امم. بيحصل في النص دمج بين كذا مرحله. فالفكره وما فيها ان انت تبقى عارف انت فعلا الحركه الكاتشي الكبيره قوي دي انت هتمرن ايه، بودي ويت، وهتمرن ايه باكسترنال ريزيستنس علشان تبتدي ان انت جسمك يتطور يعني. انا اصلا يعني انا حاولت اتخيل كده شكلي وانا اصلا ضهري وجعني. هي مجهدة جدا، مجهدة جدا جدا. انت شايف ان انا ممكن الواحد يوصل في خلال مش هنقول في خلال قد ايه عشان انا مش بحب كلمه اللي هو اوصل ترانسفورميشن في خلال قد ايه، اخس في خلال قد ايه. انا عايز اقول لك مثلا يعني الحاجات دي مثلا ستيب باي ستيب. انت شايف البلانش مثلا ممكن توصلها في خلال قد ايه؟ مش هقدر اقول مدة بعينها، ده بجد. لان اللي عنده النو هاو هو يقلل الوقت بتاعه بشكل كبير قوي. يعني انا زمان ما كانش سنه عندي النو هاو، سنه زمان مثلا قوي. كمان. لا قبل بكتير. يعني انا الحركات، يعني البلانش مثلا انا جبتها في 6 شهور. ما شاء الله. الهيومن فلاج جبتها في 4 شهور. ما شاء الله. الليفرز جبتها في خلال ال3 شهور، فكانت الدنيا تمام. وما كانش عندي النو هاو. فما بالك بقى اوريدي دلوقتي لو حد معاه النو هاو ويقدر ان هو يبتدي يشتغل فعلا على الستبس الصحيحه،
بحيث ان هو يقدر يوصل للتوب ليفل دي. انا في حاجه انا عندي فضول فيها جدا عايز اسالها. انت مم. انت عارف طبعا احنا كاجسامنا كلنا، آه، مش هتكلم في حته اكتمورف وميزومورف وكده، بس ممكن اتكلم في حته، آه، يعني ايه، عارف انت الايس اي او الانفرسترنال انجل، بتحس ان في ناس بيبقوا ماسكلر قوي. يعني انا وانت مثلا، احنا ادينا ويتس هنرفع الاوزان وبنشيل ويتس حلو قوي. تلاقي حد مثلا تاني، هو احنا وايد انفرسترنال انجل قوي، يعني انا وانت جدا يعني. فاحنا حتى واحنا بنسبرنت الميكانيكس بتاعتنا تحس في، فاهم، وحيد بطء قرن بطء بيجري. بجد. ال النارو بقى ايس ايه، تحس ان هو مثلا شيتا فعلا، يعني خفيف قوي، كانجرو كده، قطه بتتحرك. فاحنا مثلا في الويتس بنبقى احسن منهم بكتير قوي قوي، وهم كمان عندهم الابيليتي. بس انا عايز اعرف حاجه بقى، هل في الكاليستانكس برضو نفس الكلام؟ يعني تحس ان انت الماسكلر، الشخص الماسكلر الوايد اي اس اي او الوايد انفرسترال انجل بيبقى بيتطور اسرع من الشخص النارو؟ انت ليه عنصري قوي كده؟ انا مش عنصري، ليه انا معاك على عنصري؟ الخط اهو، ما انا راينو بص يا زيك. عم، هي الفكره قول لي يا هي عم. الفكره وما فيها هي الفكره وما فيها ان انا لما بشيل وزن جسمي انا بريزست الانترنال لود او الوزن بتاع جسمي علشان اقدر اعمل السيرتن موفمنت يعني. طيب فايه الانسب؟ الانسب ان انا بدل ما اشيل 100 كيلو وليكن اشيل مثلا 70 كيلو. مم. فالعضلات الايفورت اللي هتبذله في ال 70 كيلو هتبقى عالي قوي، غير لو انا شلت منها 30 كيلو عرفت ان هي تشتغل على ال 70. واصله لك؟ فانت اوريدي لو العضلات بتاعتك آه، قويه بس اللود بتاع جسمك عالي، انت مش هتعرف تعمل التمرين الادفانسد قوي، الا اذا العضلات بذلت اكسترا ايفورت عن اللي هي بتقدر تبذله في الوزن القليل. يعني مم. انا لما كنت بعمل الحركات بتاعت الكاليستانكس اللي هي الحاجه الستاندرد والكلام ده، كان وزني 67 كيلو. دلوقتي انا 100 انا فاكر مقفوله. واصله لك؟ انا فاكر الموضوع ده. انا فاكر، وعلى فكره برضو انت بعد ما والوزن زاد برضو ما شاء الله كنت بتتحرك حلو، اللهم بارك ما يعني. تمام، بس مش بنفس الافشنسي بتاعت الوزن القليل. مم. وفعلا دي الا بقى حقيقه لو انا يعني اصلا بقى. لو انا اصلا مش مم. مشغول، او يعني بعمل الحاجه بتاعت الكاليستانكس وديديكيتد ليها. واصله لك؟ ايوه فهمتك. حلو قوي والله، انا مبسوط وانا والله. كمان. آه... طيب ايه، هل ازاي حركه بسيطه ممكن تفتح لي باب كبير في الكاليستانكس، واروح لمستويات زي اللي احنا بنشوفها على السوشيال ميديا والمناظر اللي هو ايه ده، ازاي كده اشوف واحد عامل بلانش وعامل لونج ليفر او فارد دراعه على الاخر، انا بشوف المنظر وهو واقف على صباعين، ايه ده؟ فاهم قصدي؟ فعايز اعرف هل انا ممكن اروح في الحتة دي. طبعا هتاخد وقت ومجهود وارهاق وتعب، بس ايه الحاجة اللي ممكن اعملها تفتح لي الباب ده؟ حركة بسيطة مثلا، حاجة، ايه الحاجة اللي انت شايفها ممكن تظبط الدنيا؟ ماستر السيفن موفمنت باترنز، البيزك موفمنت باترن، ماسترهم بس. لو انت عرفت تماستر الحركات دي وبتعملها في الثري بلينز، انت كده معاك قطعت مثلا 60% من شوط الكاليستانكس. اوه. اوكي. آه... ده معناه ان احنا مش محتاجين ماشينز عشان نبقى اقوياء، يعني احنا بوزن جسمي انا ممكن، ودي الحاجات اللي انا بشوفها دايما في الكاليستانكس، ان هم كانوا دايما بيثبتوا في ايزومتريكس. يعني الايزومتريكس بالنسبه لهم، يعني بجد، انا الايزومتريكس دي، انا بحب الايزومتريكس جدا جدا، بحب ادخلها للرياضيين اللي بمرنهم، وبحب دايما استخدمها عشان انا بحس ان هي اندر ريتد قوي. ما حدش بيحب يفضل في بوزيشن او فيكس بوزيشن فتره طويله. فده معناه ان انا حتى ممكن ابقى في الايزومتريكس، او ان انا اعمل يعني الكاليستانكس هتخليني ابقى قوي من غير ما استخدم اصلا الماشينز بتاعت الجيم العاديه.
صح كده؟ اه بشكل ما بس هي قبل الايزومتريك اصلا يعني احنا اي حركه صعبه احنا بنستخدم قبلها قبل الايزومتريك بنستخدم السنتريك موفمنت. بالظبط. فعلشان الجسم بيبذل يعني لود اقل شويه كمان من الايزومتريك، اصل لك ان هو يوصل لل هولد فورس دي تبقى الدنيا صعبه يعني شويه، او الستاجد فورس دي بتبقى صعبه يعني شويه. اوكي. لو انا دلوقتي عندي بار مثلا، البار العادي اللي بيستخدموه بتاع الكاليستانكس، اسمه ايه؟ بول اب بار. ايه؟ بول اب بار. اوكي. البول اب بار ده لو انا عندي وبعد كده يعني ما بقاش موجود عندي، او انا رحت في حتة تانية ما بقاش متواجد عندي، هل انا يعني لو فقدت اداة من الادوات بتاعت الكاليستانكس دي، زي مثلا اعتقد في دبس برضو في الكاليستانكس ارجع متوازي. لحته وات واي. لو انت امم. فقدت وات انت لسه معاك واي. انا ليه حلو. بعمل الحاجه دي؟ امم. ده المهم. مش هينفع ان انا ابص لاداه ومن غيرها الحاجه هتقف. انا اصلا بستخدم الاداه دي علشان هدف معين. طب ما الهدف المعين ممكن استخدم كذا حاجه تانية بداله. يعني امم. فقدت تول، في تولز كتير تقدر تستخدمها. بس جاوب على ليه هعمل ده. غصب عني ظروف مثلا معينة، رحت في حتة تانية مش لاقي البار ده، فانا بقى ما عنديش حاجة اتمرن بيها، لا ما عنديش اللي اقصده ادوات. التولز اللي بتخدم انا هستخدمها. يعني مثلا عايز اعمل هوريزونتال بول. ليه؟ علشان اوكي. انمي العضلات بتاعه البولينج في الهوريزونتال ليفل. بقدر اعمل سبيسيفيك كونتراكشن في الميد اريا بتاعه الباك. تمام. تمام. طيب ايه تمام. التولز المتاحه ليا؟ ممكن امم. اعمل انفيرتد رو على بار، ممكن استخدم تشير، ممكن اخد دمبل واعمل بيه. في كذا حاجه تقدر تستخدمها وهتوصلك لنفس الهدف. فانا حلو مش هاخد جدا. بس تول بعينها وافضل اشتغل بيها. عندي فاريشنز كتيرة، وعندي زي ما انت قلت الثري البلانز، الساجيتال والترانسفيرس والفرونتال. آه... ماشي، ده جميل جدا. طيب انت شايف، عشان انا عارف انت في ناس دايما بتحب تروح للكاليستانكس قبل ما تبدأ حاجة، فبتبقى دايما اسئلتها هل انا ابدأ كاليستانكس ولا لا؟ فهل الكاليستانكس عامة بشكل عام هي تنفع لأي حد؟ تنفع لاي حد. اي حاجه ممكن تنفع لاي حد لو انت بتعرف تعمل ستوب للرينج المظبوط. لو انت عرفت تعمل ستوب فعلا للرينج المظبوط انت كده الدنيا مظبوطه. لو انت ما بتعرفش تعمل ستوب للرينج المظبوط يبقى انت هتصيب نفسك او هتصيب اي حد. انت قصدك ان في رينج في موشن معين من الاول لازم اكون بشتغل عليه؟ يعني انا مش بشتغل في فور رينج فور في رينج موشن. اوف موشن، فور رينج اوف موشن. لا كده كده انت بتشتغل فور رينج اوف موشن. بس مثلا لو واحد سينيور وانت عايز امم. تشتغل معاه وهو مثلا عنده ارثرايتس بعد الزاويه 110 مثلا وهو نازل بيبقى الدنيا فيها وجع. فهتشتغل عند الزاويه دي بس. وصل لك؟ فهمتك. يبقى انا قللت اللود على بقيه العضلات او بقيه الزوايا يعني. حلو جدا. آم. طيب، برضو انا عايز اعرف المستويات اللي احنا بنشوفها، اللي انا بشوفها على السوشيال ميديا او كلنا بنشوفها على السوشيال ميديا دي، هل فعلا اي جسم، اي بني ادم هيروح يتحسن في الكاليستانكس هيوصل للحاجات دي، ولا هيوصل زي اللعيبة اللي بتلعب بالشكل ده، ولا الموضوع صعب، او الموضوع اكيد هياخد وقت طبعا، بس في حاجات كده تحس ان انت مش هتقدر تروح هناك، يعني صعبة قوي. واكيد في حاجات هتعطلك زي الاصابات مثلا لو انت بادئ غلط زي ما انت قلت. فهل ينفع لاي حد فعلا يروح للليفل ده، ليفل الوحش؟ ينفع بس يعني ياخد الرايت باث بس. يبقى عارف هو بيعمل ايه لايه بس.
يعني لو هو عارف فعلا يستخدم الحاجات اللي معاه دي علشان يوصل للهدف بتاع السيرتن موفمنت، لا هيعملها وهيتفوق كمان. يعني مصر دي 2000 مثلا و16 كان تقريبا الكاليستانكس المشهور فيها قوي قوي، كانش فيه مثلا غير اسامه فوزي مثلا أو حاجه. تقريبا. تمام، يعني هو كان بيليد قوي في الجزء ده. بعد كده مفيش حد. بعد كده ابتدت بقى لا يبقى فيه كومبيتيشنز، ابتدت يبقى فيه اتحاد وتابع للاتحاد، ابتدى يبقى فيه بتاع ده بوكسز كتيره بتعمل الكلام ده، بتقدم السيرفيس بتاعت الكاليستانكس. ابتدت تبقى فيه كومبيتيشن في الجيمز ان هي لا، احنا ليه ما نعملش كلاسز للكاليستانكس؟ ليه ما نبتديش نماركت كليجاسي او كجيم فانسي قوي، ان انا لا بقدم سيرفيس كاليستانكس والمدربين اللي عندي شكلهم لذيذ. فمن هنا ابتدت لا يعني بيستخدموها بشكل كبير دلوقتي. صراحة كاليستانكس فعلا يعني، او البادي ويت عامة بشكل عام بحسه من الحاجات اللي الناس دايما يعني، يعني لازم تحرك جسمها آه بشكل عام. يعني مش لازم دايما ان احنا نحشر نفسنا في جوه الجيم. يعني بحس ان احنا ربنا خلقنا بشكل تاني. ربنا خلقنا ان احنا جسمنا يتحرك، ان احنا آه مش نبقى محشورين في 3 مجاميع ل10 عدات يعني، او على الماشينز او اي حاجه من الحاجات دي. بحس ان احنا بنبقى ستيف قوي لما بنفضل على الماشينز. ده معناه ان مش الماشينز وحشه خالص، مش قصدي كده. بس انا قصدي ان احنا يعني ما تحطش جسمك في قالب، فاهم؟ وتخليه اللي هو مش هتطلع من البوكس ده. تحاول ان انت تستخدم فاريشنز كتيره قوي متنوعه عشان تتطور وعشان توصل لاقصى استفاده جسمك يقدر يوصل لها. وده برضو ده يجي لسؤال بعد كده، حاجة تانية بقى ليها علاقة بالاستفادة، وهي أنا عايز أعرف في ناس كده يا كمال بشوفها على السوشيال ميديا بجد بصراحة جسمه بيبقى يعني بيتمرن كاليستانكس. بحس إن هو ده مش فورمة كاليستانكس بس، يعني الشكل تحس إن هو مش طبيعي، مش طبيعي. فهل في حاجة مثلا زي فوائد مخفية؟ عارف في ناس بتحس إن في فوائد secret exercises behind the calisthenics. فهل في حاجة كده؟ خالص خالص، لان هو كده كده اصلا الكاليستانكس هو زيه زي الاوزان بالظبط، 100% هو زيه زي الاوزان. فانت ماشي مظبوط هتوصل للشيب العدل، ماشي مظبوط اي شيء. اوكي. انت عارف طبعا في الرياضة لما بنيجي نتفرج على اي رياضة زي ما قلت لك، احنا عارفين طبعا انت يعني انت لعبت رياضات صحيح قبل الكاليستانيك زمان؟ بدات تقريبا لعبت اغلب الرياضات يعني، بس بدات بالكونغ فو سباحه، كنت سباح كنت لاعب كونغ فو. دخلت جيمناستيك، دخلت ارم ريسلينج، دخلت ريسلينج، كملت كذا دخلت حاجه لعبت دخلت العاب قوه. ريسلينج؟ انت لعبت اه. ريسلينج مم. فعلا؟ كمل. ايه كمان؟ ودخلت العاب قوه، لعبت تراياتلون، لعبت باور ليفتنج، لعبت اولمبيك ويت ليفتنج. لا يعني لفيت على اغلب الرياضات يعني. حلو جدا. مش بتحس كده دايما ان اغلب الرياضات طبعا دي كلها يعني تحس ان هي فيها ريذم، فيها تناسق، فيها احساس بالحركة واحساس بالجسم؟ عكس ما احنا بنخش الجيم مثلا تعمل تشيست بريس فبتعمل كده اخرك هتعمل تيمبو مثلا 303 ولا 201 وتنزل في اي سنتريك وتطلع في كونسنتريك. لكن بحس الرياضات اللعيبه اللي بتعمل دانك مثلا باسكت تلاقيه وهو بيعمل جامب تحس ان هو ايه كميه ال الاحساس بالجسم اللي انت بتعمله ده. او لعيبه الباركور او لعيبه الرمح مثلا تحس ان هو بيحدف مرخي خالص كده في ريذم مش طبيعي وفي احساس بالجسم. فهل مثلا بالنسبه للكاليستانكس الحاجات دي بتساعد؟ يعني الكاليستانكس احنا عارفين طبعا ان هي يعني ايه، بتزود القوه.
زي ما انت قلت. فهل السر بس في القوة، ولا كمان في حاجات اعمق من كده بكتير ممكن استخدمها من الكاليستانكس تساعدني ازاي ان انا اتحكم في جسمي، تساعدني ان انا ازاي يبقى عندي رhythm، يبقى عندي آه عندي تنسيق كده في الجسم بتاعي، بتحرك احسن. فهل انت شايف ايه؟ يعني في حاجات احسن من الكاليستانكس يعني. انا اقصد الكاليستانكس هي تعتبر ان هي، يعني هل السر في القوة، ولا السر في ان انا في حاجات اعمق زي ان انا اتحكم بجسمي ويبقى عندي تناسق عن طريق الكاليستانكس؟ هل الكاليستانكس ممكن تساعدني في ده؟ هي ديفنتلي هتساعدك في ده، بس احنا مش هنبص للكاليستانكس اللي هي هتعمل عنصر او هتنمي عنصر واحد، او احنا هنتطور في الكاليستانكس بعنصر واحد. لا يعني هي بتاخد كذا عنصر عشان تقدر توصل للتناسق او الكنترولنج بتاع الموفمنت ده. هي مش بتيجي لا انا النهارده هتمرن سترينث، بكره هتمرن انديورنس. ك ك كسبليت، او ان انت بتعمل تمرين يعني بسيرتن لود يعني، ممكن افهم حاجه زي كده. انما في العموم لو انت اشتغلت على عنصر، فانت اوريدي بالتبعيه بتشتغل على بقيه العناصر. جسمك بيأدابت في بقيه العناصر. فانا مش باخد عنصر بعينه وافضل اشتغل عليه هو بس. اوكي. بس ممكن تساعد في التحكم والريتم ده شوية. اكيد طبعا. طبعا. يعني مثلا لو يعني مثلا في الماسل اب، بحس ان الماسل اه اب دي برضو هي قوة، بس بحس ان هي برضو انت لو ما عندكش حتة السحبة دي، ان انت يبقى عندك ريتم في الحركة، ان انت تسحب جسمك فجأة، مش هتعرف تطلع. هو مضبوط. بس هي الفكره وما فيها ان انا ازاي بجزأ المصل اب دي. يعني هي لو احنا هنجزأها للبول، للترانزيشن، للبريس. اوكي. فانت هي مش حركه سحب بس، مش اوكي. حركه بريس بس، مش حركه ترانزيشن بس. انت لازم تبقى فاهم ان هي كومبينيشن بين الثلاثه دول يعني. هل فعلا الماسل اب تمرين يعني worth it، يستحق ان انت تعمله؟ طبعا. طبعا طبعا. ليه؟ بيستخدم الفانكشنال موفمنت في ديفرنت، في ديفرنت بيرفس يعني. يعني لو انا بدل ما انا بعمل حاجه وانا قاعد او واقف او نايم، لا بعملها وانا هنجد. لا مهم طبعا. غيرت الشكل بتاع التمرين بتاعي خالص، غيرت المعادله يعني، المعطيات بتاعت المعادله لا غيرتها خالص. انا شفت تقريبا فيديو قبل كده لحد جينيس ريكورد، عمل مش عارف، عمل رقم كبير جدا، عمل رقم مش عارف، مش 100 اكيد، مش 100 تقريبا، اكتر من كده بكتير. عشان 100 دي اعتقد مش يعني سهله، ان انت يعني مش سهله، بس قصدي ان في ناس بتعمل 100 عد بولابس عادي ماسل يعني. اب. ماسل اب مثلا. تقريبا كان رقم كبير قوي يعني، بجد. اوكي. آه... ليه وزن جسمي انا كفايه ان انا اتمرن بيه في اي مكان، اي مكان في اي حته؟ لان انت عملت اكسترنال، عملت بتاع ده ريزيستنس تريننج. تقدر ان انت تتمرن لو انت ما عندكش اكسترنال لودز يعني، تقدر ان انت تتمرن بوزن جسمك، فكفايه جدا. طبعا الكلام ده هيختلف بتوزيع الجول، يعني انت هتعمل الكلام ده لايه. لو عرفت تجاوب لايه دي خلاص انت الدنيا مظبوطه. طيب ايه اللي ممكن يميز ثقافه ستريت ورك اوت عن مجرد تمرين بس؟ ايه اللي ممكن يميز ثقافة الستريت ورك اوت عامة؟ ان هي بتخليني بدل ما انا سرحان في البوبو، يعني في السيرشتال بلين بس، لان اغلب تمارين الريزيستنس تريننج او الويتس يعني هتلاقي ان احنا اولد سكول جيمز او اولد سكول بودي بيلدينج بيشتغلوا على السيرشتال بلين في الاغلب. فلا هي هتسحلك اكتر في ان انت تشتغل على 3 دي، تشتغل بس في السيرشتال بلين يعني. انا فعلا بحس ان ان الجيم او البودي بيلدينج تحس ان انت محشور في ساجيتال،
ده حقيقي، هو اغلب التمارين بتاعتنا بنعمل سكوات، بنعمل لانج، بنعمل يا سيدي بريس، بنعمل بول، صح. بنعمل يعني قول مثلا لو احنا هنخش على الفرونتال بلين نعمل بتاع ده لاترال ريز، ما تمام، حدش بيعمل بنعمل لاترال لانج كيرل مثلا؟ كروس. ايه يعني مش كل الناس بتعمل لاترال لانج مثلا؟ مثلا، مثلا انا بتكلم لا اللي هو لو انت اخدت السبليتس اللي موجوده على النت هتلاقي كلها ساشتال بلين كلها. صح. ويجي في الاخر يقول لك انا مش عارف اتحرك. ما انت محشور يا بالظبط، حبيبي. انت اصلا ما عودتش انا جسمك على الحركه في حاجات تانية. بالظبط. مع ان سبحان الله لو جينا بصينا لاي حاجه في الطبيعه، يعني لو جينا بصينا عمرنا في حياتنا مثلا ما شفنا نهر مثلا ماشي النهر ده مثلا ماشي في ساجيتال بلين مثلا، فاهم؟ ماشي على طول كده، لا هتلاقيه فيه شويه سبايرال اكشن بسيط يعني. طيب. آه طيب انا عايز اعرف منك كده ايه هي الخرافات اللي دايما بتسمعها عن الكاليستانكس او البودي ويت بشكل عام، والعلم بيقول ايه؟ العلم بيقول ايه يا كابتن، كابتن كمان؟ احكي لنا كده العلم بيقول بإيجاز. ايه؟ آه، بص، اغلب الخرافات اللي هو ان هم الناس بيستصعبوا الحاجه، او مثلا بيقلبوا اللي بيعمل مواضيع الكاليستانكس دي اللي هو هيرو، ده انت حاجه خارقه يعني. اه، في خرافات تصدق، موضوع مثلا ان الكاليستانكس ما بتعملش عضلات، دي بتتقال. اوكي. موضوع انت هتفضل ضعيف لو انت شغال كاليستانكس بس، دي خرافه. آه، هو انت الكاليستانكس ممكن ما تخليكش ضخم، ودي احنا فاهمين ليه، لان الاكسترنال لود بيوقع عبء اكبر على العضله فتعمل مايكرو تيرز، فالريبيلدينج بيكبرها بشكل اكبر عشان هي تستحمل او تريزيست الاكسترنال لود للسبيسيفيك ماسل يعني. انما مم. الكاليستانكس هتلاقي ان هي اللود متوزع اكتر على العضلات اللي شغاله الانتجريتد في الموفمنت يعني. بس دي هتلاقي اغلب الحركات يعني، اغلب الخرافات اللي بتتقال. آه... طب انت شايف ان الكاليستانكس هو مجرد ترند بس طالع كده، ولا دي حاجة يعني ليها علاقة بان احنا بنرجع لاصل زي الاصل بتاع البادي ويت او الكاليستانكس زي ما انت شرحت اللي حصل في امريكا في الاول؟ فهل هي مجرد ترند كده طالع وهيختفي، ولا هتفضل مكملة؟ هي هتفضل مكمله لو انت، لو الشخص يقدر يجاوب على انا ليه بستخدم التمرين. انما لو فضل ان هو رامي ان لا التمرين ده ملوش لازمه، او مثلا دي حاجه اكسترا يعني ممكن اعملها وممكن لا، هتختفي طبعا. في العموم يعني لا، هي ما اختفتش، ما هي من ساعه ما ظهرت بقول لك، من كان البدائي يعني شغاله، فالدنيا تمام يعني. جميل جدا. طيب بما ان الكاليستانكس بت يعني هي يعني تول تساعدنا قوية، تول قوية تساعدنا ان احنا نبقى اقوى، عشان الموضوع بس مش حديد في الجيم بس. فهل التول دي اقدر استخدمها ان هي تساعدني، يعني لما القوة دي او التول دي بتقابل مهارة معينة في رياضة، مثلا اي رياضة، مثلا مهارة عادية زي الجامب، مهارة زي الرمي مثلا، هنقول السبرنت، ايه اللي بيحصل؟ هل ده ممكن يساعد كتير؟ مش فاهم السؤال تاني. طيب لما القوة اللي احنا هنستفيدها دي هناخدها من الكاليستانكس، بتبتدي ان هي لما القوة بتقابل المهارة، ايه اللي ممكن يحصل؟ هل بتطور المهارة دي، القوة دي اللي هنستفيدها اكيد هتطورها، اه طبعا، طبعا هتطورها. بشكل عامل هتقف ازاي يعني؟ شكل يخدم المهاره، شكل يخدم العمل التخصصي بتاع الحركه يعني. انت عايز تعمل يعني انت التاسك ده هيخدمك، هتعرف تخدمك فيها. يعني انت شايف ان احنا ممكن
يعني ممكن الرياضيين يتحسنوا عن طريق ان هم يعملوا مثلا حاجات بوزن جسمهم او كاليستانكس بشكل عام. انا ما اعرفش الكرولينج بصراحه تعتبر ان هي داخله في الكاليستانكس ولا لا. هي تمارين بوزن الجسم. الكرولينج هي تمارين بوزن الجسم وشغال على الفانكشنال حلو جدا. موفمنت، فهي موجوده. كذلك الرولينج. اي حاجه انت بتعملها بوزن جسمك هي كاليستانكس. هي اصلا بادي ويت. حلو جدا. فانت الحاجات دي تفتكر ان هي بتفتح لنا الدنيا شويه؟ يعني انت عارف في كده دايما، يعني عايزين ندخل في حته الرياضه شويه شويه. يعني عارف انت لما في اي رياضي بنمرنه، تحس دايما ان الكوتشز يا كمال، انا كنت بعمل كده برضو. كنت باين بعمل ايه، كنت باخد اي رياضي واخليه قوي. يعني انا هاخده انت هتلعب ديد ليفت، يلا، فاهم، هتعمل سكوات، انت هتعمل لانج. وده جميل، مش وحش، مش وحش، بس بحس قوي يا كمال ان احنا سهل قوي نبقى اقوياء. فهل مثلا لو استخدمت تمارين ريدم في الكاليستانكس دي، ممكن تطور لي المهارة ان انا انط اعلى، ان انا اسبرنت احسن بشكل معين لو استخدمت تمارين البادي ويت دي؟ هل ممكن تفتح لي مثلا، يعني مثلا الكرولينج من التمارين اللي بتخلي الريب كيج لو كومبريس يبتدي يبقى احسن، فاهم قصدي؟ ممكن تعمل لك كل حاجه جدا. ازاي؟ انا انت عندي عايز فضول، عايز اسمع منك يعني. انا يعني هنرجع للنقطه الاساسيه اللي هو انت بتعمل حاجه لخدمه ليه. انا بعمل هنقول ان انا الحاجه ليه بس. هنقول مثلا ان انا عايز انط اعلى، وحاسس ان حلو. انا بنط، بس حاسس ان انا مش بروح بكل جسمي. يعني عارف انت، في ناس وهي بتعمل جامب طيب تيجي تبص عليها، تحس ان هو كمال مش قادر يعني مثلا انت كنت بتلعب ريسلينج، انت كنت بتلعب مصارعه رومانيه. المصارعه الرومانيه، فاكر البريدج اللي احنا كنا بنعمله في الكليه ده؟ البريدج ده انا كنت بكره المحاضره بتاعت المصارعه دي، بكرهها، كنت بكرهها بجد يعني. بعديها لقيت ان الرياضه دي فعلا فيها حركات كتيره قوي حلوه مثلا. فانا مثلا تمرين زي الريسلينج بريدج ده، بحس ان هو ان انت تنزل وتتحرك كده اوفر هيد، وبعد كده تثبت رقبتك وتروح برقبتك وترجع. بحس ان مش كلنا نقدر نعملها. بحس ان مثلا تمرين زي ده ممكن يفرق معايا في ان انا اعرف استخدم الالاستيك انرجي او الطاقه المرنه بشكل احسن، خليني جامب احلى. في ناس وهي بتعمل جامب يا كمال تحس ان هو ستك، هو طالع كده بلوكايه، مش قادر يبعد، بيروح بجسمه كله. فهل كاليستانكس مثلا في حاجات بوزن الجسم تقدر تساعدني ان انا اطلع من البلوك ده، من البوكس ده؟ طبعا طبعا اكيد فيها حاجه زي كده. يعني انا مثلا لو احنا خدنا الجامبنج او الفيرتيكال جامب، فهي هتلاقي ان انت بتستخدم الترانك واللور بادي والابر بادي، بتستخدم الفول بادي في العموم. طيب آه، ايه اقرب تو باترنز للموضوع ده؟ هتلاقي السكوات والهنج. طيب هل انت بتعرف تعمل تسلسل حركي لتجميع الباور بتاعك من الارض علشان تقدر تريليز الالاستيك انرجي دي في ان انت تجامب؟ يعني مثلا اللي هو كتطبيق، يعني مثلا نيوتن اللي هو القانون بتاع لكل فعل رد فعل مساوي له في القوه ومضاد له في الاتجاه. نقدر في اتجاه. هل انت فعلا هل انت فعلا هتعرف ان انت تعظم او تكبر الفورس دي اللي خارجه منك علشان تقدر تقابل الارض والارض ترياكت على جسمك، فتقدر تترجم الكلام ده بهاير جامب ولا لا؟ استخدامك الامثل لاجزاء جسمك هي اللي هتخليك تقدر تروح للشكل المظبوط او للريسكي انرجي، حاجات بتروح في اي حته مشتته يعني. حلو جدا. بمناسبه الايزوماتريكس مثلا في الكاليستانكس، انت شايف ان الكاليستانكس مثلا ممكن تزود لي الموبيليتي؟ كده كده لان هي بتشتغل على 3 بلين 3 دي يعني. هتزود لك طبعا
الموبيلتي وهتزود الاستابيليتي بتاعت الجوينت. اكيد طبعا هتعمل كده، فانت بتشتغل على الفول رينج اوف موشن يعني. حلو جدا. انت عارف طبعا الاكتيفيشن، يعني عارف في دايما ناس، يعني انا برضو انا مش دعوه بحد، مش عايزين نتكلم على حد. انا مثلا بحس ان انا كنت زمان ستوك في باند كلام شيلز، تنام على جنبك ويلا. سايد ووك مثلا. اكزوس ستايل يعني. ايه تاني؟ عشان احنا يعني انا وانت طبعا اكزوس من زمان يعني. ايه تاني؟ باند اكتيفيشن مثلا زي باند بول ابورت مثلا، او عامه الاساتيك. بحس ان ايه، كل ده تمارين فيه ريزيستنس، بس بحس ان هل انا ينفع اعمل اكتيفيشن؟ يعني انا صراحه عندي فضول في الحته دي قوي اسمعها، عايز اعرف هل انا ينفع اعمل اكتيفيشن بوزن جسمي من غير ما استخدم اي تول؟ طبعا يعني مثلا عن طريق كاليستانكس اقصد. الفاير هايدرنت او كلام شيل او الكلام ده كله، انت ممكن تعمله سايد بلانك بتاع ده، ليج ابدكشن. تمام. هتاكتف نفس العضلات. ممكن تعمل بريدج، هتاكتف برضه جلوت. المونستر ووك ده لو انت اوريدي عامل ايزومتريك كونتراكشن للعضلات، يعني في كل حركه، اللي هو ان انت فعلا بتتقل رجلك على الارض، من غير يعني اكسترنال ريزيستنس اللي هو باند ولا حاجه، هتعمله تمام، هتشغل بقيه العضلات. هي انا طب بس المسج اللي عايز اخرج بيها ان احنا ما نفكرش ان تمرين الحديد مفيد اكتر من الكاليستانكس، او مثلا ان التمرين الفلاني هو اللي هيخليني ابقى جامد. لا، فكر انت بتعمل التمرين الفلاني او تمرين الحديد او تمرين الكاليستانكس ليه، هيفيدك في ايه، هيطور ايه. انما ما تستخدمش التمرين ده، هو مش حاجه انزلت من السماء يعني، الدنيا اسهل من كده بكتير يعني. اوكي. حبيبي يا دودو. ماشي. انا في حاجه عايز اسالك عليها. اه، بمناسبه البرونيشن والسوباينيشن، انت عارف اغلب الرياضات بتبقى بتعتمد على الموفمنت دي شويه. يعني طبعا يعني انت لو بتعمل جامب، لو بتجري، لو في برونيشن وفي سوباينيشن وفي روتيشن. فهل انا عن طريق الكاليستانكس او تمارين البادي ويت عامه اللي انا هعملها في اي حته اقدر اطور العنصر ده، ولا لازم استاك برضو للموفمنت بتاعت الكنترولنج يعني بتاع البرونيشن والسباينيشن يعني. بالظبط بتاع الفيت؟ اكيد طبعا هتعرف تعمل حاجه زي كده، لان انت بتعرف ازاي تعلي الارش، او ان انت ازاي تسيب الارش. حاجات وحاجات. يعني انت عايز تلزق، يعني مثلا زي الريسلينج او الجودو، هو محتاج ان هو والارض حته واحده. فتلاقي ان هو بيعمل آه، يوقع الارش، بيعمل برونيشن، اكسسيف برونيشن، قاصد ان هو علشان يكحل في الارض، يبقى هو لازق في الارض. زي مثلا الجامبرز، لا هم مش محتاجين، هم عايزين يعلوا الارش، فهتلاقي ان هم اوريدي بيروحوا لللاترال ايدج بتاع رجليهم علشان يقدروا ان هم يعملوا هاير جامب يعني، وهكذا. مم. حلو جدا. طيب، انا اخر حاجه اسالك عليها، وهي ايه الجديد عند كابتن كمال العزب اللي مش بينزل لنا اي بوستات على الانستجرام؟ ايه الجديد؟ آه، في establishing حاجه كويسه باذن الله، هتبقى نص الشهر الجاي، تبقى مفاجاه باذن الله لكل الترينرز اللي موجودين. يعني في نيو كورس هيتعمل باذن الله تعالى، هيغير شويه منظور التمرين بتاع الفانكشن تريننج. هيبقى في ميثودولوجي كامله او كونسبت كامل للتمرين، توزيع اللود بالاناليسيس كامله لكل حاجه. فباذن الله تعالى انا طلبت التعيين بس ان هو يخلص على اخر الشهر او نص الشهر الجاي.
باذن الله يا حبيبي. طيب، لو حد عايز يعرف المعلومات دي، لو حد عايز يوصل لك يعمل ايه؟ دي ام على طول، دي ام عندي على الانستجرام، برد على اي حد في الدنيا تمام يعني. ماشي، انا كده كده هسيب الاكونت بتاع الكابتن كمال العزة بتاعتي في الديسكربشن برضو، عشان لو اي حد عايز يوصل له ويعرف المعلومات دي. كابتن كمال، شرفتني جدا، وانا سعيد من المحادثة اللي قعدت ساعة و10 دقايق دي، كانت جميلة جدا. و... حبيبي وشكرا يعني، ليك والله العظيم، يعني شرفتني في البودكاست والله يا حبيبي. شرف ليا يا حبيبي، شرف ليا. ربنا يبارك لك يا تسلم. حبيبي. انا بالتوفيق يعني، ومبسوط جدا بالبودكاست اللي انت بتعملها دي، ربنا ينفع بيك الناس يعني. اللهم امين يا حبيبي واياكم. حبيبك يوم.